Yo، فين الدراري؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا جبت بزاف ديال الحوايج اللي بزاف ديال الناس تالف فيهم وما عارفش اشنو الخطة اللي غادي يستعملها. ولكن قبل ما نبداو الفيديو، ما تنساش انك دير like وتابونا في la chaîne باش يوصلك اي جديد درناه بخصوص هذا الشيء هذا ديال PES او اي حاجة متعلقه بكره. المهم، بزاف ديال الناس جاو عندي في الانستغرام قالوا لي: خويا، كيفاش كتلعب؟ يعني شنو هو ال style ديال اللعب ديالك؟ واش هجوم؟ واش كتلعب على المرتدات؟ واش كتلعب يعني على العرضيات؟ المهم، كيجيو عندي هاتين واحد النوع واحد اخر تيقول لي مثلا عندي واحد الخطة وعطيني يعني الاسلوب اللي غادي يناسب ديك الخطه، حيت مثلا شي خطه راه ماشي اي خطه صافي غادي يلعب. لا، ماشي هكاك، راه خاص يكون المدرب ديالك. مثلا دابا عندي هاد غوارديولا هذا، هاد غوارديولا، المهم مسمين هنايا لويسا رومان هو غوارديولا. شنو المشكل دابا؟ هاد الغوارديولا هذا كيلعب استحواذ كما شفتو، jeu de possession. شنو هو داكشي؟ 87. فانت الا جيتي لهنا ودرتي هادي، شوف هنا شحال غيولي عندك، غتولي عندك 99، يعني 99 في القوة ديال ما عرفتش يسميو ال niveau de style de jeu ديال l'équipe، فهمتي؟ يعني اللعب ديالك غادي يولي ناضي، يعني وحتى في يعني ما بين اللعابه غادي يكون واحد الانسجام ما بين اللعابه. اما الا نتايا مثلا المدرب ديالك كيلعب مثلا contre rapide او لا مثلا كيلعب على العرضيات او لا شي حاجة بحال هكا، وجيتي لهنا ودرتي مثلا passe longue ولا شي حاجه، راه ما غاديش يعني بحال ضربتي كلشي في ال zéro، يعني بلا ما تاخذ داك المدرب. اذا المهم، هذه غير بين قوسين وصافي. الخطة اللي بغيت نشاركها معاكم الدراري واللي هي هذه، غنوريها لكم دابا، خطه واعرة ديال بصح، وغادي نوريكم اللعابه اللي تحطوه، نوريكم حتى اللعابه اللي غادي تحطوا. غندخلوا لهنا، Maroc، لا ماشي Maroc، Amérique du Sud الثالثه، ها هي. فين هي الدراري؟ ها هي. هذه هي الخطة الدراري اللي كنقول لكم، خطه في التاكة ديال بصح. وثاني حاجه، يعني متوازنة ما بين الهجوم والدفاع. الدفاع ديالها بلا ما نهضر، الهجوم ناضيه. المهم، انا غنوريكم هادشي كامل، غادي تشوفوه في الاخر ديال الفيديو كيفاش يعني تسير المقابلة وداك الشيء كامل. المهم، كما شفتوا، هذه هي الخطه، خطه ناضيه ديال بصح. المهم، يعني اللي بغى هاد الخطة ولا شي حاجه، راه هي، وريتكم الطريقة وريتكم كلشي. عندنا هالاند كما شفتوا. علاش حطيت هالاند هنا؟ وبغيتكم تركزوا معايا الدراري مزيان، علاش حطيت هالاند هنا؟ هالاند كيتميز بالرأسيات، ما هو دابا طويل، حيت دابا خصكم تركزوا على les détails هادو، خصكم تمشيو ضروري في هادشي هذا. مثلا دابا هاد المهاجم هذا ناضي في الراس. عندنا هنا ديمبيلي، ديمبيلي كيسونطري ليه، كيضرب بالراس، يعني كنلعبوا الاسلوب ديال العرضيات. غتجي عندي وغادي تقول لي: يا خويا، علاش انت زعما لاعب بهذا ال jeu هذا؟ حيت عندي هادي باينه، حيت عندي يعني المدرب كيلعب في هذا بالاستحواذ، فهمتي؟ ولكن واخا الا حطيتي الاستحواذ وبديتي كتلعب بالعرضيات، والله حتى عرفتي شنو، الا بقيتي كتلعب بالعرضيات والله حتى غادي تشد الخصم، غادقدقو ديال بصح. يعني واخا يعني تحط يعني دير jeu de possession، والله حتى غادي تلعب واعر، فهمتي؟ ولكن كون لعبتي يعني بالعرضيات غيكون حسن. هادي زعما بالنسبة لي، وخد شي مدرب كيلعب بالعرضيات، والله هاد الخطة هادي ترى ما يمكنش، والله ما يمكن. عرفتي شحال وانا كنلعب بها؟ راه خطه واعرة ديال بصح. المهم، كما كتشوفوا، هادو هما اللعابه اللي عندي: نيمار اللي عطاونا فابور، هالاند، هادشي كامل فابور تقريبا. بلاتي، عندي اللعابه خصني نطلع لهم الاخر ديالهم. المهم، خطه هي هادي. ودابا غادي نخليكم مع اللعب ديالي، غادي نلعب واحد ال game offline. غندخل دابا، المهم غندخلو دابا الخوت وغادي تشوفوا اللعب كيفاش داير، شي حاجة بزاف. هنا الدراري كاينه واحد الكره ناضيه ديال بصح، كما شفتوها، هو عطاني واحد ال passe ميسي، ديمبيلي بغى يعني يعطي كره واحد العرضية لهالاند ولكن مقطوعه، وبالتالي غادي تشوفوا واحد البيت كاين. شوف شوف، واحد البيت اقل ما يقال عنه هو خرافي. شوف كي داير. عطيها لكوتي، ضربها، لصقها ليه في 90، واحد الزاويه، ضربها ليه من واحد الزاوية اللي صعيب تماركي فيها. يعني هاد الخطة هادي كدير ال pressing، يعني كتضغط على الخصم، وفي نفس الوقت يعني الدفاع ديالها كيكون يعني مزيان. انتم دابا غادي تشوفوا من ناحية الدفاع. شوف، ها هي كاين واحد الكره هنا، من ناحية الدفاع راه مزيان. شوف غوري رود بغات تخرج هي كاع، روديغير كيفاش قطع ديك الكره وخداها ليه. هنا غادي نشوفوا واحد البيت يكون ناضي ديال بصح. شوف شوف شوف، واحد العرضية ناضيه ناضيه. هنا كنقول لكم شوف مبابي ضرب بالراس. نقول لكم العرضيات، راه كنقول لكم ديما الدراري، ديما حطوا هاد الخطة وديروا الاسلوب ديال العرضيات وبداو تلعبوا. والله تشوف اي واحد غادي يجي يلعب معاكم، اي واحد محترف كاع، غتولي ناضي مع ديك الساعة وغادي تزطط راسك معاه، فهمتي؟ ها انتم كاينه واحد الكره دابا، ها هي، شوف الدفاع كيفاش داير، راه كاين واحد التوازن ما بين الهجوم والدفاع. هادشي فاش تعجبني في هاد الخطه. وشوفوا واحد الطلعة نقيه، واخا ماشي بيت، ولكن واحد الطلعة اللي الصراحة نقية ديال بصح. شوف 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 شوف، يعني ضرب بالراس، زقلها شويه. المهم كانت هتماركا. المهم هي الطريقة ديال الاداء وكيفاش داكشي كيتمشى وصافي. وعاوتاني مرة اخرى، شوف عاوتاني مرة اخرى، شوف شوف شوف، الدفاع ديما كاين، ديما ديما راه ما يتماركا عليك حتى شي بيت. الا كنتي كتعرف تدافع والله ما غيتماركا عليك شي بيت. ها انت عاوتاني واحد الهجمة نقية زوينه، ما ندمتش علاش ما ماركيتهاش، ما عرفتش مالي ديك الساعة. شوف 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 على بيت كوتي اللي ضيع. هنا كاينه واحد الهجمة، كاينه واحد الهجمة هنا زوينة. هنا كاينه درت يعني شي تيكي تاكا، فهمتي؟ حيت هذا المدرب ديال غوارديولا كما كتعرفوا هو مدرب تاكتيكي 100%. هنا كاين واحد الهجمة كما شتي، شو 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 سي هالاند ناضي بالراس. نقول لكم ضروري خص يكون عندكم شي مهاجم يكون في الراس كاين بحال هالاند اولا رونالدو اولا مثلا ليفا مثلا، حتى هو راه مزيان. هي عاوتاني كاينه هجمة هنا، كاينه هجمة زوينة عاوتاني. هنا غادي نعطيها لديمبيلي، وديمبيلي كيف العادة كما كتعرفوا نتوما العرضيات. شوف شوف سي، راه قلت لكم الدراري غير شوف لعب غير العرضيات، لعب غير العرضيات، ولكن حاول تنوع شوية باش ما تجيش عاوتاني نفس ال style عاوتاني، فهمتي؟ نوع شوية، هادشي لازم الا بغيتي. المهم هنا غيكون سالا الفيديو ديالنا. الا عجبك الفيديو ما تنساش دير like وتابونا في la chaîne باش نستمروا في المزيد نشر ان شاء الله.